الو bonjour. شو ما اجى الاستاذ طلال بعد على المكتب؟ ماشي ميرسي. هاي عنوان الاوتيل. حبيبتي طولوا بالكم، يعني الدنيا قربت تمسي، خليكم بتضلوا عنا بنتعشى وبنسهر سوا، بعدين انا بوصلكم. يا رب يكون وعده معه بالجيبه يا رب. الو bonjour، please بتحولينا على غرفة الست ملك وبنتها ماسا؟ نزلوا لعندكم امبارح بالاوتيل. ظهروا؟ طب صار لهم زمان ظاهرين؟ ميرسي. ماشي يا طلال، بدك ترجع.